السلام عليكم الاخوان، لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ المهم الاخوان، غادي نوريكم واحد الطريقة كيفاش يضرب عندكم ال chauffe-eau ديال الغاز 6 شهور. 6 شهور البوطه ديال ال chauffe-eau غاز، كيفاش انكم تعمروها من 6 شهور، 6 شهور، غير جوج مرات في العام، وانكم بحال دابا كتسمى بحال كدوشوا فابور، يعني جوج مرات في العام. طريقه زوينة وطريقه احسن طريقه اللي انا تقنيا جربتها وصدقت ليا. اخوان، واحد الحاجة مهمه، انك مني دير réglage، ها هي ديال réglage ديالاش؟ ديال الحراره، يعني الماء واش بغات تزيد في الماء سخون، بغات تولي الماء بارد شويه، بغات تدفيه. شو انا فين دايره؟ دايرة غير شويه، غير الماء دافي. المهم مش الماء سخون، ما بين الماء بارد وما سخون، يعني الماء دافي باش نتوضا وندوش. هنا الاخوان، هنا فين كدار، فهمتوا الاخوان؟ هنا باش انك دائما مني كيشعل هذيك العافية اللي كتشعل من هنايا كتكون قليله، ماشي انك كتزيد فيها بزاف حتى لهنايا مثلا وكيخرج الماء سخون بزاف. الماء سخون كيخرج بزاف، البوطه ما تكملش عندك حتى شهر ونص وتسالي. دائما خليها في واحد المرتبة هنايا، فهمتوا اخوتي؟ ديما خليوها في واحد المرتبة اللي كتكون هنا مزيان، احسن من احسن تكون هنايا في المرتبة تكون قليله، لان يعني نتوما تحتاجوا الماء سخون بزاف. دائما خليه في الماء دافي وغتحس بانها دات لك 6 شهور. وكذلك واحد الحاجة مهمه، هذه كتزيد في ال réglage ديال ال flamme. هنا زدنا في الحراره، درجه الحراره. هنا ال réglage ديال ال flamme، هنا كتزيد مثلا، كتزيد في هذيك العافيه، هذه كتزيد في العافيه، واش العافية بغيتيها قليله ولا بغيتيها مجهده. شوف، كتجي هنايا كتريكلاجي، دير شنو؟ دير هنا قليله، يعني ملي تخرج واحد العافية بحال كتشعل البوطه ديال الفران، كتشعل الفران ديال، كتشعل هذاك ديال البوطه، كي تكون عند العافية مجهده. خاص تكون عندك عافية قليله ويجيك هذاك الماء دافي. اما لا زدتيها حتى لهنا راه البوطه ضرب بالزربه تسالي لك. دائما خلي هذه الطريقة باش ديك 6 شهور اخوان، فهمتوا الاخوان؟ وديروها. هنا عندنا فصل الشتاء تندير ground، من فصل الصيف راه كندورها هنا الشتاء ground، وفصل الصيف تندير été. يعني الاخوان، هذه هي اهم طريقه باش ان البوطه توصل لكم حتى 6 شهور، ضرب عندكم 6 شهور، فهمتوا الاخوان؟ يلا الاخوان، ما تنساوش تبارطاجيو القناة ديالي و j'aime وشكرا، واي حاجة غنبقى نوصلها لكم اخوان، وشكرا والى اللقاء.